السلام عليكم جميعا، كنتمنى تكونوا بخير واموركم هانيه. مرحبا بكم في اول فيديو على القناه. هذه القناه اللي بغيتها تكون قناه كل ما هو ايجابي ونتبادلوا فيها المعلومه المفيده ونفيدوا بعضياتنا يا ربي. الا عجبتكم القناه ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنسوش تدعموني بالاشتراك ديالكم وباللايكات. والله المعين. اول حاجه بغيت نشاركها معكم هي التجربه ديالي المتواضعه مع غساله الاواني. كيفاش فكرت اني نشريها، واش هي صالحه ما صالحاش. يعني الا كنتي حيره ومتردده، انا من دابا كنقول لك من اول قبل ما تكملي الفيديو كنقول لك شريها وبعينيك مغمضين مغمضين. فعلا غادي تصلح لك هادشي الا كنتي انت فعلا كتفكري فيها وحيره ومتردده خايفه لا تقولي لا ما صالحاش ليا ما غاديش نستعملها، غادي تستهلك ليا الماء او الضوء بزاف. انا من هنا كنقول لك غير شريها، غادي تنفعك بزاف وغادي غتنقص عليك واحد الحمل. يعني حمل يعني باين. انا حتى انا من شحال هادي كنت من دوك النوع اللي كيشوف هذيك هاد غسالة الاواني هي شي حاجه من الكماليات وشي حاجه ثانويه. بالاخص اني كنت كنسمع الهضره ديال الناس بزاف كيقولوا لك راه خاصك تجمعي ليها الماعن، خاصك يعني كيكون عندك الماعن كثار، ما يمكنش تخدمي على شي حاجه قليله. ثانيا خاصك تنقي الماعن وتستفيهم فيها، ايوا غير غسليهم بوحدك. المهم بزاف ديال الهضره اللي كانوا الناس ما كيشجعونيش عليها. وعاد الحاجه اخرى هو اني انا كنت بصراحه ما سخيتش اني نضحي بشي بلاكار عندي او بلاصه ديال المجهره هكذا في الكوزينه باش نحطها هي. يعني راكم عارفين كتكون بلاصه الفران بلاصه الماكينه ديال الصابون وغتزيديها حتى هي، يعني غتاكل لك من لاسباس في الكوزينه. هادشي علاش انا ما كنتش فكرت نشريها. ولكن يا حبيباتي يا اخواتي، من اللي دخلت مهم بالاخص من اللي بديت كنخدم في الدار ومع الوليدات باقيين صغار وزادوا عليا المسؤوليات بزاف بزاف، سورتو الخدمه في الدار. كتلقي راسك بعد الماعن. انا الماعن اكثر حاجه في الدنيا كنقول كتكسر كتزاد ديك الساعه. كاين اللي كيقول لك لا بغيتي الماعن ما يبقاوش كثار ما يتجمعوش عليك غسليهم يعني اول باول، بقاي هكذا تغسلي اللي طاح الماعون اللي طاح تغسليه. كندير لقيت راسي باش كندير ديك القضيه ما كنساليش ما كتخرجيش من الكوزينه. يعني خاصك تبقاي مقابله غير الماعن مقابله غير الكوزينه. وكيف ما قلت لكم بالاخص انت عندك مسؤوليات اخرين وراكم عارفين، سواء كنتي خدامه في الدار او سواء كنتي ربة بيت، راكم عارفين الشقاء والروينه ديال الدار ما كتساليش، وبالاخص اللي عنده وليدات حتى حاجه ما كتبقى بلاصتها. يعني انت ديجا غتبقاي تابعه هنا وتابعه هنا وتابعه ركاني وتابعه. يعني تما قلت بلاتي مالي على حالتي ناخد شي حاجه اللي غتخفف عليا ولو غير شويه، كيف كنقول لكم ولو غير شويه تخفف عليك. وتما خديت القرار اني ناخد لا ماشين ديال الماعن. بالاخص اني سولت بعض الناس اللي صحاباتي اللي عندهم. ما كاينش، انا كنقول لك ما كاينش اللي قال لي لا ما تاخديهاش او ما صالحاش لك. هادو الناس اللي كنعرف انا يعني في الاواخر اللي عندهم قالوا لي خديها حتى هما بعينك مغمضين راه غتخفف عليك. ما غتبقايش حتى غتشوفي داك البوطاجي عندك عامر بالماعن، الماعن غيتخباو بعدا في لا ماشين سواء مسخين او مغسولين بعدا ما غتبقايش تشوفيهم. وغادي تنقص عليك من الجهد. يعني لاني انا لقيت راسي كنبقى واقفه هكذا في غسل هادي غسل هادي. يعني داكشي ما كيسالش راكم عارفين، انا ما كندويش مع شي ناس ما عارفينش، راكم عارفين المعان والروينه والشقه. وتما قلت بلاتي ناخدها. وانا اصلا عندي واحد المبدا، اي حاجه تقدر تخفف عليك ولو غير شويه من الحمل هذه هي اللي خاصك تستثمري فيها، هذه هي اللي خاصك تاخديها. ماشي تقولي لي تاخدي كسوه تاخدي صاك صباط شي حاجه اللي خدي شي حاجه اللي غادي تقدر تريحك. يعني نساي هذا الشيء. الا كنتي كتفكري في يعني انك تشري ماكينه ديال الماعن، هذه اللي خاصك تشريها، هذه اللي غادي تشريها وترحمي عليها بهذا المعنى. لانها فعلا غادي بحال الماكينه ديال الصابون الحوايج. يعني راكم عارفين الحمل اللي كتهز علينا، كذلك هو مثال بالنسبه للماعن. يعني فصافي توكلت على الله وخديتها. وهنا جات اش من ماركه غادي ناخذ. بطبيعه الحال كيف ما كتشوفوا كتخرجوا للسوق كاينين بزاف ديال الماركات وبزاف ديال الانواع. مهم انا استقريت من بعد عاوتاني الارشادات والنصائح استقريت على بيكو، ناحيه ديال الجوده ومن ناحيه ديال الثمن. يعني الثمن كان الثمن ديالها يعني مناسب مقارنه مع الماركات الاخرى.
وفاش سولت قالوا لي بلي حتى هي كتغسل من داكشي وما كاينش فرق. كاينين بطبيعه الحال كاينين فروق من ناحيه من نواحي اخرين، يعني كاين اللي فيها فرفرات كثر، كاينين اللي فيها الباب كيتحل هكذا بوحدو ملي كتسالي. المهم هادوك الفوارق ماشي كثار، يعني ماشي شي حاجه اللي تقدري انا كنهضر من انطلاقا من التجربه ديالي الشخصيه. اكيد كاينين ماركات غيكونوا حتى هما احسن واحسن. المهم انا كندوي من التجربه ديالي مع بيكو وجانت لي مزيانه. صافي خديتها من بعد ما نصحوني بها الناس وخديتها. خديتها من مرجان. كانوا ثلاثه ديال الماركات او ثلاثه ديال الانواع ديال بيكو. كانت وحده اللي كدير 48 الف ريال، يعني 2400 درهم. هذه كانوا فيها 4 ديال لي بروغرام. كان بروغرام اللي ما فيهاش هو ديال نص ساعه او ساعه، باش ما نكذبش عليكم. كان اما بروغرام ديال ساعه هو اللي ناقص او ديال نص ساعه. وانا بالنسبه لي سواء بروغرام ديال ساعه او ديال نص ساعه جاني مهم بزاف، خاصو يكون حاضر. علاش؟ بالاخص انك كتمشي ديريكتومون للبروغرام ديال ساعتين وثلاثه سوايع. ولكن ما كتعرفيش شي مرات تبغي ديري تخدمي بروغرام ديال ساعه او تخدمي بروغرام ديال نص ساعه، يكونوا عندك هكذا غير كويسات خفاف فيهم غير المناضه، فيهم غير شي حاجه مهم ما كتعرفي شنو الوقت. يعني انا قلت لي بروغرام يكونوا اكثر احسن. وكانت وحده اخرى دايره 2700 درهم 54 الف ريال، وحده دايره 58 الف ريال. هادو كانوا فيهم بزوج 5 ديال لي بروغرام. ولكن الفرق اللي كان بيناتهم هو في الباب. هذيك ديال 58 كان الباب ديالها اينوكس، كندوي على الباب اللي على برا. والاخرى اللي ب 54 ما كانش الباب ديالها اينوكس، يعني كان مات بحال ما ديال ماكينات الصابون العاديين كيف ما كنشوفوا. ولكن غير من ناحيه الديزاين وصافي، وخا كيقولوا لك لا الباب هذا ديال اينوكس ما كيصديش او هكذا. المهم اما من الداخل بثلاثه بهم حتى هذيك ديال 48 بثلاثه بهم اينوكس. من الداخل راهم ثلاثه اينوكس نفس الخدمه، يعني نفس الخدمه. غير هذيك ديال 48 ديجا ناقص فيها بروغرام، وبطبيعه الحال الباب ديالها ماشي اينوكس. والاخرين نفس البروغرام ولكن كان اختلاف في الباب. انا هذه اللي غادي نشارك معكم هي ديك ديال اينوكس اللي خديت ب 58. ها هي كيف ما كتجي بهذا الشكل هكذا. طبيعه الحال هذا ماشي اشهار لا مارك بيكو. انا كندوي على آلة الغسيل بشكل عام. غير بغيت نشارك معكم التجربه ديالي مع اللي عندي وصافي، انطلاقا من هذه اللي عندي. ها هي هنا راه كانت باقا جديده مازال ما كنتش استعملتها. كتجي مع هذه الشبيكه ديال الفراشات والمعالق والماس. غالبا انا ما كنستعملهاش باش ما تاخذليش لي سباس لتحت. هنا كيعطوك واحد ملمع وهداك البرودوي اللي غادي كتغسلي به، غير كاشهار وصافي باش تولي تاخديه من بعد. هنا دوك لي كاتالوج، دوك الكتيبات اللي كيفاش غادي تستعمليها وهكذا بجميع اللغات. وهذا واحد الاختبار او التيست اللي غادي تقيسي به نسبة الكالكير في الماء. من بعد غادي نوريكم كيفاش كتستعملوه. واخا تبان لكم هكذا راها كبيره، يعني راها كتهز المعن، كتهز يعني المعينات اللي عندك راه كتهزهم لك مزيان. كيف ما قلت لكم فيها 5 ديال لي بروغرام. انا هنا من بعد ما لصقتها وقديتها بلاصتها فيها 5 ديال لي بروغرام. الفوق ملي كتشعليها فيها البروغرام الاقتصادي ديال 50 درجه، هذا هو اللي كياخذ 3 ديال السوايع ونص، غالبا هو اللي كنستعمل. فيها بروغرام ديال 70 درجه، فيها بروغرام ديال 65 درجه وبروغرام ديال 60 درجه. وهنا ديك العلامه ديال اس تما فين كيسينيالي لك بلاصه الملحه الا كانت ناقصه الملحه، وحداها البلاصه ديال الملمع حتى هي ملي كيكون الملمع ناقص تما فاش كتشعل واحد البوطونه حمراء. هنا كانوا المعن عندي غير قلال، بغيت غنوريها لكم من الداخل كيفاش كتجي. كتقدروا ديروا فيها كثار من هاد المعن، انا كندير فيها كثر من هاد المعن ملي كيكونوا كسار نيت. الى الالومنيوم بطبيعه الحال اللي راه ما كتغسلوش كيخرج زرق وما كيخرجش لونه زوين، يعني ما غالبا الاحسن ما ديروش فيها ما كتغسلوش. هنايا كيف ما كتشوفوا ديك البلاصه ديال الشبيكات تما فين كندير الفراشات والمعالق والماس ملي كيكونوا عندي المعن كثار، تما فين كنحاول ندير داك الماس والفراشات. ملي كيكونوا عندي المعن قلال بحال هكذا كنخلي ديك الشبيكه ديال المعالق والماس. هانتوما كيف ما شفتوا هنا راه كتاخذ لك داك ليسباس. هادشي علاش غالبا فاش كندير المقالي او كندير شي حاجه كاسروناس او جميله راني كنحيدها وكنستعملهم الفوق. كيف ما كتشوفوا كتجي بهذا الشكل، راه كتهز المعن واغلبيتهم هكذا. هذا هو الديزاين ديالهم من الداخل.
هنا البلاصه هي بلاصه ديال الملمع، فين كديروا الملمع اللي كيخرجهم كيبريو، بالاخص الزاج عرفتو كيخرجوا ورائع رائع، كتخرجهم رائع الزاج. هنا داك البرودوي اللي كتحيدو بطبيعه الحال من الساشي وكتحطوه في ديك البلاصه. قلت لكم الزاج كيخرج رائع، كتخرجوا نقي نقي بصراحه، كتخرج الماعن نقيا من داكشي، ما عندي ما نقول فيها. كندير فيها كلشي، البلاستيك الزاج حتى الطين راه كندير فيها، كيفما شفتوا هذوك لي مول ديال الطين حتى هما راه درتهم فيها. هنا خاويه، بغيت نوريها لكم كيفاش كتجي خاويه. المهم راه ملي غتاخدوها راه غتعرفوا كيفاش تتعاملوا معاها عادي، ماشي شي حاجه ماشي شي كيمياء شي حاجه صعيبه. هنا لتحت كاينه البلاصه ديال الملحه، هذا نوريها لكم، حيت ملي كتشروها جديده اول مره كديروا فيها كيلو ديال الملح. الملح بطبيعه الحال الخاص بها راه كيتباع في الاسواق وفي عند الهري. كيلو راه كيدير 20 درهم. بطبيعه الحال كاين ماركات حتى هو فيه. هنا كتحيدوا هاد الغلاقه وكديروا فيها الملح، اول مره كديروا كيلو، ومن بعد كتبقى كل مره ملي كطلبوا لكم راكم كتزيدوا. غير هو على حسب التجربه ديالي، ما تخليوهاش تنشف نهائيا من الملح، ما تخليوش حتى ديك البطونه تشعل بالاحمر، البطونه ديال الملح تشعل تقول راه زعما راه نشفات من الملحه. يعني من الاحسن الا درتوه مثلا هكذا 5 ايام، كل 5 ايام ديروا كاس، تزيدوا كاس. انا على حسب التجربه ديالي، حيت ملي كنت كنخليها حتى كتنشف ليا ما كيبقاش كفيها كاس او 2 كيسان، خاصك عاوتاني تعمريها بكميه كبيره ديال الملح. اخص انا عندي نسبه الكالكير طالعه في الماء، هادشي علاش كطلب ليا كل مره الملحه. بالنسبه للنوع الملح اللي كنستعمل كل مره واش، انا هنا غادي نوريكم لا مارك فينيش. ماشي ضروري، انا في الوقت كنستعمل مارك اخرى كنظن كادي او شي حاجه بحال هكا، مابقيتش عاقله على الاسم. كل مره شنو كنلقى هادي فيها 2 كيلو، كدير 2 كيلو ب45 درهم. بالنسبه لداك البرودوي اللي كنغسلو به الماعن او دوك الباستياس، هما هادو من لا مارك فينيش. هادو كناخد من الاحسن خذوهم من عند الهري، ما تاخذوهمش من مرجان حيت كتلقاهم الثمن مرتفع. هذه كنخديسها بشي 57، هي كتجي في باكيات تقريبا بحال هذه ديال الملح، فيها 57 وحده، دايره كنظن شي 65 درهم او 60 درهم، ولكن فيها 57 وحده، يعني راه كتديك شهرين. هادشي الا كنتي تقريبا شهرين، الا كنتي كتغسلي كل مره زعما كل نهار مره. اما هي راه كديك كثر، يعني الا ما كنتيش كتغسلي يوميا كتخدمي لا ماشين غتديك كثر من شهرين. هادوك مزيانين. اما الملح كيف ما قلت لكم راه كل مره واشنو كنستعمل، ماشي ضروري هاد لا مارك فينيش. بالنسبه ديك القضيه ديال الملح انك ما غاديش ديريها، انك كديرها غير مره في شهرين او مره في 3 شهور، هذيك راه ما كايناش. انا من هنا كنقولها لك، وكنشوف تجارب ديال الناس اخرين، راه كتقدر تطلبها لك حتى 2 ديال المرات في الشهر، على حسب الكالكير اللي عندك في الماء. الا كان الماء عندك فيه النسبه ديال الكالكير طالعه بزاف بحال اللي عندي انا، راه كتقدري ديري حتى 2 باكيات في الشهر. هادشي اللي باش نكونوا واضحين من هاد الناحيه. بالنسبه للكونسوماسيون ديالها، بالنسبه للماء او الضو، بصراحه من ناحيه الماء ما جاتنيش كتكونسومي، بالعكس انا جاتني هذيك الوقفه ديال لافابو، انك كتبقاي واقفه وكتغسلي كاس بكاس وهكذا، ما كنتيش كتستعملي مثلا بانيو او شي حاجه، هذيك هي اللي كتستهلك الماء. اما هي من هاد الناحيه ما جاتنيش كتستهلك الماء. في الضوء ضروري ما كتكون واحد الزياده زايده المهم على حسب، تقدر تجيك 50 درهم زايده، تقدر تجيك 70 درهم 100 درهم، المهم على حسب الاستعمال ديالك كل شهر لهاد لا ماشين. المهم ما كتبقاش زياده خياليه او كبيره بالمقارنه مع داكشي اللي كديروا هاد لا ماشين. بالاخص الا استعملتي هذاك البروغرام ايكونوميك ديال 50 درجه، هو كيستغرق وقت طويل، ولكن غالبا كديريه بالليل، يعني كديريه بالليل وكتخليه خدام، هذاك ما كيكونسوموش لك الضو بزاف. اما الا درتي مثلا لي بروغرام الاخرين كيقدروا يكونسوميو، غير باش نكونوا واضحين وصافي من هذه الناحيه. واللي عندها شي تجربه مع لا ماشين ديالها وكتبغي تعطينا شي فكره شحال كتكونسومي ليها وهكذا، مرحبا الله ودي، حنا هنا باش نفيدوا بعضياتنا. هنا غادي نوريكم داك الاختبار اللي دويت لكم عليه في الاول اللي كيجي في مع لا ماشين. هذا واحد التيست اللي كديري باش تعرفي نسبه الكالكير عندك في الماء، باش تضبطي عسر الماء ديالك مع لا ماشين اللي عندك. هذا غنحاول ندير ليه فيديو اخر لانه هكذا والا غادي يجي الفيديو طويل بزاف. المهم انا غنوريك هذا الاختبار كيفاش كيتستعمل. كيكون بحال واحد الورقه يكون فيها شي 5 ديال الشريطات باللون الاخضر، ديريه في كاس ديال الماء هاد لو تيست. ولا هذوك الشريطات تبدلوا لك، يعني الا تبدلت لك وحده او 2 او 3، عرفي بلي نسبه الكالكير عندك في الماء ماشي طالعه بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه كيكون اللون ديالهم بحال هكذا. انا غادي كلهم غيتبدلوا ليا ب5 بيهم، يعني الماكسيموم.
يعني فملي كتوصل هكذا كتبدلو بخمسة، عرفي باللي راه عندك نسبة الكالكير طالعة بزاف في الماء. هادشي علاش عادي جدا ان طلب لك لا ماشين ديالك، طلب لك الملحه، اي نوع ديال لا ماشين انها طلب لك الملحه بزاف، ماشي حيت الكالكير عندك طالع في الماء. وحاجه اخرى، حتى لما كانت عندك الملحه مثلا انت كتغسلي هكذا المعان وسينيالات لك هذيك سينيالات لك بلي راه الملحه خاصك تزيديها، ماشي ضروري ديريها هذيك الساعه. لا ما كانش عندك غير غسلي بها، انا كنغسل بها حتى سيمانه او 4 ايام ما كيوقع والو، حتى كنشري الملحه حتى كتوفر عندي الملحه وعاد كنديرها. وسي فغي كيخرجوا شويه بحال مضببين، لكن الا ما كانش عندك ديك الساعه راه تقدري تغسلي الماعن، حيت الماعن راهم كيخرجوا ماشي مشكل. مهم كنتمنى نكون ما طولتش عليكم بزاف هذا الفيديو، وحتى لا طولت عليكم كنتمنى عطيتكم المفيد، وراني فعلا شاركت معكم التجربه ديالي كيف ما هي، يعني بدون زياده او نقصان. كنتمنى تكوني خديتي فكره، ولا كنتي متردده او حيره يكون هذا الفيديو جاوبك على كاع الاسئله ديالك. وإلا كنتي من النوع اللي ما عندوش مع هاد لا ماشين، او ما حتى حاجه ما كتبرد ليه الغدايد الا انك تنوضي وتغسلي معنك بيديك، الله يخلي لك يديداتك والله يخلي لك صحيحتك، اللهم بارك وزيد في ذلك. واصلا هادشي حنا باش كبرنا يعني سنين وسنين والدينا هما كيغسلوا بيديهم، كلشي كنديروه بيدينا، حتى حاجه ما كتبرد لينا القلب من غير اليدين. ولكن ملي كتجي واحد الفرصه وكتلقاي بلي كاين واحد البديل اللي يقدر ينقص عليك ولو شويه من الضغط وشويه من ستريس وهكذا، علاش لا نرحبوا به. اي حاجه اللي تخفف علينا ولو واحد العبء ولو غير شويه، هذه هي اللي نقدروا نستثمروا فيها، وهذه هي اللي نرحبوا بها. المهم هنا كتكون نهايه ديال الفيديو، نتلاقاو فيديو اخر بحول الله. السلام عليكم وخليت لكم الراحه.